الله شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم وياكم اسامة جيمر من قناة جيمر اسامة محمد. رجعنا لكم فيديو جديد من فقرة Clash Royale. طبعا شباب، فتحت اني كنت مقرر افتح، يعني اجمع ذني صناديق كلهن، افتحهن ويا المجاني ويا التاج على مود اصور وافتحهن كلهن، يعني مثلا مشاهدات تجيب اكثر او هيك، يعني الونسة. فشفت فضي، قلت خلها فتحة. ما صورت، ايش طلع لي؟ طلع لي سباركي، مثل ما هذا سباركي، والله ما ادري شو اسمه، اي سباركي. المهم شباب، هاي صديق قال لي على هاي التشكيلة وصدق فادتني، يعني اني انصحكم بيها، اذا عندكم سباركي استخدموا هاي التشكيلة. واني مو قوي ب Clash Royale، يعني اصدقائي يقولوا يعلموني والله هيك سوي هيك سوي، لان كنت تاركها ورجعت لها. لذلك يعني مثلا من اهجم يمكن مو زين او ما جبت 3 نجوم بالسباركي، تقولون ها عنده سباركي وما جاب 3 نجوم، لان ما اعرف يعني بيها كل زين وما احبها، يعني ما متعلق بيها كلش هواية، مو مثل MC 5 MC 4. هسه راح اهجم على هذا، طلع لي بالبحث، نقول بسم الله. نحط هاي، حلو. هسه ننزل فالكيري، ننزل بربري ويا السباركي. هسه يلا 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 اضرب طف، الله اكبر. شوفوا شلون. هسه نزل سم، والله بشي حلو سبارك، يعني هو قوي كلش ودمه يعني هواية او قوي همينه، بس مع الاسف بطيء بدرجة، بحيث بعس شلون هذا فلشه، اي كلش بطيء، يعني هاي بشغلة مو حلوة. من يوم ننزل له خل نقتل هذا البرنس، حلو مات، اي حلو. يلا نذب شغلة على مود ننزل سباركي، يلا بربري سلس، اي حلو. لا هم ذب سم، خراب ايش قد اضوج منه. اي يلا السباركي خلنا ننزله. هنا أنا احسن، وين احطه؟ وين وين وين؟ فالكيري خل اذبها احسن، واذب السباركي هسه. طبعا شباب يعني انا هسه دا منتج الحكي ويا الفيديو، فيعني مرات اذا اغلط او شي، لان دا منتجه ودا اتذكر الفيديو. يعني نزلت السباركي اسوي الويزارد، حلو خوش، اي حلو. ايس المسكين هو ايس، لا هم انقتل السبارك والله هم مات. شو لا شو وقت اخذه، يعني شو وقت اربحه. اي حلو، يلا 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 يلا، ما ادري يخلوني اجيب نجمة، ما ادري يخلوني اجيب نجمة واحدة. نزل فالكيري، عفوا بربري غلطت. الهوك ايش قد اضوج منه. اي حلو قتل البرنس. يلا سباركي، يلا يا الله يا الله يلا. السم ما يأثر بي، السم ما يأثر بي، ما يخالف، السم ما يأثر بي. حلو اخذنا نجمة. يلا على الثالثة، على الثالثة، يا الله يا الله على الثالثة. حلو مبين 3، حلو. لا جمد، خراب هن، جمد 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 جمد. يلا يا الله يلا، حلو. اي لا نجمة واحدة. على العموم شباب جبنا نجمة، ولا تنسون مثل ما قلت لكم انه اني ما اعرف كلش يعني اهجم بيها، وهاي بعدني يعني مبتدئ نقول، حتى كوس يعني 1799 مو من ذي شيء، يعني اكثركم 2700 2500 وفوق. يعني سافتح صناديق شوية هيجي. اي كمل بيك، ولو اني ما استخدم البيكة، بس طلع لي مال التطوير مالته. يعني يعطون شغلات فاشلة والله، بس مرات يعطون شغلات زينة، يعني زين والله. اني بالفضي طلع لي السباركي، الحمد لله والشكر. المهم شباب هسه هاي وصلنا لنهاية المقطع. اذا عجبك الفيديو لا تنسى اللايك والسبسكرايب. مع السلامة.